باي انسان، باي امام، باي شيء، رب العالمين، بالملائكه، باي انسان واحد، باي شيء، اي شيء واحد يامن به، مستعد احلف. حتى الفلوس ما تحلى بعيني بعد. يابا. اخذ منه والصبح اروح اوزع، واسال ربعه علي. عادي اعيش، خلص، انا عايش بس اريد اكبر الاولاد، اوصلهم المرحلة اللي وصلونا اهلنا الها وخلص. هي واجبي بالحياة بس هذا. في المال الكورونا الانفق الثالث والرابع شنو موتتهم هسه اللي ماتوا انا احسن من عندهم؟ لا والله، كلنا الله على نفس يرحمه. الخط، يعني كلنا على نفس المصير في الحياة. من خلال هذا ال live الكل يقرا الفاتحة يا شباب، بدون امر عليكم، على هذا ال TikToker صاحبنا مرتضى بالعراق، رحمه الله على روحه. الله يرحمه. ونسال يا رب. الله ان يلهم اهله الصبر والسلوان. الله يغفر له ان شاء الله. إيه. امين يا رب. الله يرحمه. شفت.